كان غادي نقول واحد الهضرة اللي ما غاديش تعجب بزاف ديال الناس، ولكن انا معروف بالاراء ديالي، كنفكر في شي حاجة خصني نقولها لانني ماشي انسان تعلمت النفاق. الاغنية ديال جيلان ديال ها وليدي ديال المغرب اللي مزجات ما بين التراث والثقافة المغربية والاغنية اللي مغربية الى اخره، ما عندناش مشكل في هذا النطاق هذا. ولكن ان بنادم باش بعض الاحيان كيستغل الامور السياسية الوطنية وتيدير اغاني بهذا النوع هذا، وملي تنحطو في المواقف المباشرة مع اعداء الوطن تيوليو يقولوا خاوه خاوه وطاوه طاوه، ومنهم العديد. انا ما تهضرش على جيلان، ما تندوي en général على هاد الفنانين المغاربة اللي حتى كيقرب شي événement ولا شي spectacle ولا شي حاجة اللي كتخص المغرب عاد كتبان ديك التمغربيت ديالهم. مع العلم ان كاين مغاربة وطنيين اللي تيتقاتلوا وتيتحاربوا يوميا على الثقافة المغربية وعلى حفظ التراث ديالنا المغربي وعلى بلادنا وعلى ملكنا وعلى السيادة الوطنية. هاد الناس ما تتعطى لهم حتى شي قيمة، ما تيشهد بهم حتى شي واحد، ما تيوقف معاهم حتى شي واحد. وكاين شي وحدين اللي تيستغلوا المواقف السياسية والدبلوماسية وتيخرجوا لك اغاني وتيبداو يهضروا، surtout ملي كيكون عندنا شوية ديال المشاكل مع الجيران. انا بالنسبة لي كتجيني صعيبة نتقبل بحال هاد الامور هادي، كيجيني بحال نفاق، لان حب الوطن خصو يكون نابع من القلب، حب الملك خصو يكون نابع من القلب. كاين ناس كنعرفهم انا راه كيقولوا عاش المغرب وعاش الملك غير خوفا شي مرات، ما كيقولهاش من القلب، ما كنحسش به كيقولها من قلبه، غير امام الكاميرات وامام الشاشات. اما في face à face للاسف كنتاسف واحد 80% كتلقاها دائما تتبيع الماتش وتتامن بمفهوم خاوه خاوه. ومنهم هاد الفنانين هادو اللي ملي تدوي ليه على السياسة كيقول لك انا خاطيني politique، انا كندير الفن. الا كنتي كدير الفن خليك في الفن وبعد من السياسة، وما تقحمش السياسة في الفن ديالك، لان une fois كتبدا تهضر على ثقافة وعلى مواقف سياسية وسياده وطنية وملكيه فراك كتدخل مباشرة في تسييس الاغاني ديالك لصالح الادسنس والمشاهدات. وهذا الكلام لا اعني به جيلان فقط، كنهضر en général على بزاف المغنيين، لان هذه الاغنية هذه لقيت بزاف الناس منهم المنافقين والمنافقات ولاو دايرينها concept. تحياتي لكم.